السلام عليكم الاخوان الاخوات. كندير هذا الفيديو لانه تحذير عاجل، وعندما تكون مسالة عاجله فهي عاجله. يلاه دابا خرج من عندي واحد السيد هو الضحية رقم 3. جاوني جوج ضحايا السيمانة اللي فاتت، وهذا هو الضحية رقم 3. هذا الضحية اللي مشى دابا مشات ليه 8 الملايين، اللي قبل منه 10 الملايين، واللي قبل منه شي 16 مليون ولا شي حاجة. المهم كان جامع شي فليسات مشاو ليه حتى هو، الله يخلف الله يعوض. ما كايناش شي حاجة سميتها الاخوان تيك توك شوب. اللي خدام شي حاجة سميتها تيك توك شوب راه النصب والاحتيال، غيديو لك رزقك، غيديو لك رزقك. ما كايناش شي حاجة سميتها تيك توك شوب وشي تخربيقات تلقى les noms de domaine .top .live .world .shop، ما كاينش هذا الشيء. الله يجازيكم بخير. تنقول لك الضحية رقم 3، يلا بدا لينا السيمانات الخدمة، ها هو بعدا الضحية رقم 3. وعلى العار شوف شاني شحال الناس كاع اللي خدام في هذاك الشيء يحبس، ما تخدموش في هذاك الشيء. وهذوك النصابه راه تيقولوا لكم الضريبة، خصك تخلص الضريبة، تيقول لك الا ما خلصتيش الضريبة راه غتمشي، ما كايناش شي حاجة سميتها الضريبة، واصلا راه مشى لك رزقك. ولا كان شي هذاك واي site كيخدم بال USDT باش يخلصك ولا اكثرية ديالهم راه نصب. انا دابا تنهضر على هاد تيك توك شوب، ما كايناش شي حاجة سميتها تيك توك شوب، واللي خدام في تيك توك شوب عوض الله عليك. هادشي اللي كاين، وردوا البال الله يجازيكم بخير. 3 صاحبي، شحال الفلوس هادي؟ 16 مليون في 10 الملايين، مع الاخر شي 8 الملايين ولا. وحسب انت صاحبي، شوف هاد الناس شحال كيدخلوا من هاد النصب والاحتيال.